هو الجميل بيركب من هنا كل يوم؟ طب بتتقل علينا ليه طيب؟ طب ما تديني رقم التليفون وتعالي نغير مع بعض الكشكول. قولي بس على العنوان وانا اعرفك معنى الحنان. يا استاذ عيب كده، عيب تعاكس بدات الناس. لا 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 لا، وايه بدله الغطس اللي هبت علينا دي؟ بس دي دمار. ما تقلعي القناع وتعالي نعيش سوا في الضياع. ما يصحش حضرتك بتقوله ده يا فندم. طب ما تيجي نركب تاكسي وناخد الملف العكسي. عكسي؟ هو ليه حضرتك مصرة تبقى ضد القانون؟ طب ما تعملي لي متابعه على الانستجرام وانا اوريكي كومنتات الغراب. انا بقول احسن ان حضرتك تستغل موهبه الشعر اللي عند حضرتك دي وتالف اغاني، وان شاء الله ربنا هيكرمك وتبقى شاعر مشهور. انا ما حد الشعر باللي جوايا. برافو برافو عليكي، هي دي البنت المصريه، لازم ما نسكت لهمش ونوقفهم عند حدهم. يلا نجري. يا ابني يا ابني ما تتعبش قلبي معاك واسمع الكلام. ماليش دعوه، انا عايز بلاي ستيشن. بلاي ستيشن ايه وزفت ايه؟ هو احنا لاقيين ناكل؟ ده انت ما بتذاكرش وتعب قلبي معاك. يلا يلا عشان تروح وتكتب الواجب. يلا مش مروح معاك ولا اكتب الواجب. وبعدين معاك يا ولد ما بتسمعش كلام ماما ليه؟ وانت مالك انت يا اخت؟ يا واد عيب، اتكلم مع الاراجوز عادل. اراجوز؟ لا يا طنط، انا مش اراجوز، انا بطله خارقه واسمي سوبر ميرو، وانا موجوده هنا عشان اساعدك. تساعديني؟ ربنا يحميكي ويبارك فيكي يا حبيبتي. شايف يا حبيبي ماما طيبه ولذيذه ازاي؟ يلا حبيبي روح على مدرستك واعمل الهوم ورك بتاعك. مفيش دعوه انت. يا واد عيب بلاش اللي تعدى. بس كده حضرتك؟ انت ولد قليل الذوق ومش متربي. انا ده انا مش هسيبك. انت سيبك يا ولد، سيبك يا ولد، سيبك يا ولد. سوبر ميرو يا ولد، انا سوبر ميرو. انت بتهزقني يا ولد، بتهزقني يا سوبر ميرو. ودي بقى يا ولد. استني يا حاج، استني استني يا حاج، انا هعديك الشارع ثانيه واحده. كتر خيرك يا بنتي، انا بعرف اعدي الشارع كويس. لا يا حاجه، ما ينفعش تعدي الشارع وسوبر ميرو موجوده. امال انا موجوده ليه؟ لا لا لا، الحركات دي انا بعرفها. انت بتسهيني عشان تاخدي مني الشنطه؟ يا حرامية الشنط يا نمر، يا حراميه حراميه.